السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ انا مصطفى محمد، اودو امبلمنتر وواحد من فريق شركة اربح. وهنتكلم دلوقتي عن البيتي كاش اللي هي العقد النقدية سواء كانت مؤقتة او مستديمة. وهنبدأ نشوف اودو مهندل الموضوع ده ازاي. اول حاجة نروح على الاكونتنج، وهنروح على configuration، وهننزل تحت على الجورنال. ومن هنا هنبدأ نكريت يومية بكل عقدة احنا نبدأ نطلعها. نخش على نيو، وهنسمي اول حاجة هنسميها على سبيل المثال بيتي كاش محمد. التايب بتاعها ايه؟ التايب بتاعها هيبقى كاش. تقدر تغير الشورت كود بتاعها من هنا. ولو ضغطنا على سيف خلينا نشوف اودو هيعمل معانا ايه. اودو راح كريت حساب في شجرة الحسابات باسم بيتي كاش محمد. خد الاسم ده منين؟ خد الاسم من الجورنال بتاعتنا. طب التايب بتاعها ايه؟ التايب بتاعها هيبقى بنك انتي كاش اللي هو كرنت اسيت او الاصول المتداولة. هنرجع تاني، هنروح نغير الاول ستاند بتاعنا لنفس الحساب بتاع بيتي كاش محمد، ونفس الأوت جوين نخليه بيتي كاش. بيتي كاش محمد. هنضغط على سيف، وهنطلع بره على الداشبورد وهنشوف الكاريت معانا ولا لأ. هنشيل الفلتر، نشيل ده كمان، هننزل تحت لحد ما نلاقي البيتي كاش محمد اللي هو العقدة بتاعت محمد. هنعمل ايه دلوقتي؟ خلينا على سبيل المثال نقول اللي احنا عاوزين نحول من الخزنة بتاعتنا 1000 جنيه للعقدة بتاعت محمد. هنبدأ نعملها ازاي؟ خلينا الأول نروح على التلات نقط دي، هنروح على internal transfer. كده هنبدأ نعمل تحويل داخلي من الخزنة اللي هو journal للديستنيشن journal بتاعتنا اللي هي البيتي كاش محمد. هنحول له كام؟ هنحول له 1000 جنيه بتاعته. نبدأ من هنا، ممكن نسيب ميمو زي ما احنا عاوزين. نقول مثلا نقول اللي هو تحويل لعهدة محمد نظير شراء مستلزمات. وأول ما نروح نضغط على confirm، كده 1000 جنيه اتحولت للعقدة بتاعت محمد. لو دخلنا على الجورنال انتري هنلاقي رقم الكيد بتاعه اللي هو الديبت، الحساب الانترنال ترانسفير اللي موجود في السيستم، والكريدت اللي هو الداين الحساب الكاش اللي احنا خدنا منه ال1000 جنيه. هنرجع تاني للداشبورد، وهنلاقي البيتي كاش بتاع محمد بقى ب1000 جنيه. في طريقة تانية؟ في طريقة تانية. ممكن نروح من الفيندور على بيمنت، نضغط بيمنت جديدة، وتفتح لنا نفس الشاشة. لما احنا رحنا عملنا internal transfer هنعمل ايه؟ هنضغط بس على internal transfer ونبدأ نحول المرة دي من بنك، والديستنيشن اللي هو العقدة بتاعت محمد، وهنحول له برضو 1000 جنيه. تقدر تسيب ميمو برضو مفيش مشكلة، ونضغط على confirm وهنشوف الكود بتاعنا بقى ازاي. هيبقى نفس الكود بس لحساب الكريدت بتاعنا بدل الكاش بقى البنك. ولو رجعنا تاني على الداشبورد هنلاقي العقدة بتاعت محمد بقت ب2000 جنيه. طب خلينا على سبيل المثال برضو اللي محمد راح حصل 1000 جنيه قيمة فاتورة من عميل. هنعملها ازاي؟ هنروح على بيمنت وهنضغط على نيو، وهنقول الكاستمر بتاعنا على سبيل المثال ده، وهناخد منه 1000 جنيه. هناخدها ازاي؟ هناخدها من العقدة بتاعت محمد، أو هيسددها لمحمد، ويبقى كده ال1000 جنيه في عقدة محمد. ممكن نقول هنا الميو بتاعنا اللي هو تحصيل أو عقدة تحصيل من العميل. نضغط على confirm ونشوف
الجورنال انتري بتاعنا. هيبقى الديبت بتاعنا اللي هو الحساب العقدة اللي هي عشان هي زادت، والحساب اللي هو account receivable اللي هو المدينون بقى كريدت عشان بقى قل. نرجع تاني للداشبورد، هنلاقي العقدة بتاعتنا بقى ب3000 جنيه. خلي دلوقتي محمد راح صرف المصاريف وعاوزين نعملها على العقدة بتاعته. نعملها ازاي؟ خلينا نروح على فيندور ونبيل نيو ونعمل فاتورة جديدة. يعني ناخد من المورد بتاعنا ونقول مثلا اللي هو صرف مصاريف، والمصاريف ديت كانت قيمتها ب1000 جنيه. شيل اللي هو الضرايب، مفيش مشكلة. ونضغط على confirm، بس نحدد بس اللي هو الدي بيل بتاعنا، ونضغط على confirm ونروح نعمل register payment. واحنا بنختار الجورنال بتاعنا هنختار الجورنال بتاع محمد، العقدة بتاعت محمد، وهندفع له 500 بس. كيب اوبنج ونسيب ال500 ديت، ونروح نرجع تاني للداشبورد، هننزل تحت اللي يسدد 500 من العقدة بتاعت محمد. العقدة بتاعت محمد قلت ب500. ممكن برضو نروح على البيمنت، نضغط على نيو ونحدد العميل بتاعنا، نسدد له بقية ال500 بتاعه بس من عن طريق العقدة بتاعت محمد. نضغط على confirm. لو روحنا على الجورنال انتري بتاعنا هتلاقي الديبت بتاعنا اللي هو account payable اللي هو الدائنون عشان قل، والبيتي كاش اللي هو بتاع محمد قل، اللي هو قل ب500 برضه. لو رجعنا تاني هنلاقي اللي هو بيتي كاش محمد بقى ب2000. كده هو محمد خلاص. طب لو دلوقتي عاوزين ناخد ال2000 من محمد ونحطهم في الخزنة بتاعتهم، نرجعهم تاني الخزنة بتاعتنا، نعمل ايه؟ هنرجع تاني نفس الحركة، هنيجي هنا 3 نقط، نضغط على internal transfer، وهنعمل ب2000 بتوعنا بس الجورنال بتاعنا اللي هو البيتي كاش الأول، وبعد كده الديستنيشن اللي هو كاش أو البنك زي ما احنا حابين. نضغط على كاش، نضغط على confirm، والجورنال انتري بتاعنا هيبقى الديبت اللي هو الحساب الانترنال ترانسفير، والحساب الكريدت اللي هو الداين اللي هو بيتي كاش محمد. لو طلعنا بره هنلاقي العقدة بتاعته الصفر. هي دي فكرة البيتي كاش أو العقد النقدية، وإزاي تظبطها عندك في أوضة. انتظرونا في الفيديوهات الجاية إن شاء الله. مع السلامة.